Did you not hear my song? These gentlemen are the Billy Boys. And me, I'm Jimmy. على مدى 7 سنوات سابقة قدم لنا الكاتب البريطاني العبقري ستيفن نايت 5 مواسم من دراما العصابات البريطانية الممتعة بيكي بلايندرز. في حال انك للآن ما شفتها ارحم نفسك وروح شوف ليش لازم تتابع بيكي بلايندرز. بعد كذا روح شوف ال5 مواسم الكاملة الموجودة الآن على نتفليكس، ومن ثم روح شوف أكثر 10 أشياء عشقناها في بيكي بلايندرز. وبعد ذا كله تعال عندي هنا عشان نحلل مع بعض ونراجع حبكة الموسم الخامس ونحلل شخصياته ونجاوب على سؤال مهم: هل الموسم الخامس من بيكي بلايندرز بنفس قوة وجودة المواسم السابقة أم لا؟ ولهؤلاء الذين يتجاهلون أول 10 ثواني من كل فيديو فيلمر بعدين يجوني زعلانين في الكومنتس والله حرقت علينا، لا، في بداية كل مراجعة مكتوب مراجعة يساوي حرق. لو قرأتها ما كنت حتزعل، ما في أي مراجعة في قناة فيلمر ما فيها حرق. فأرجوك لو ما كملت بيكي بلايندرز للموسم الخامس كامل لا تكمل هذا الفيديو. Alright, let's start with Tommy. When I sleep, I dream, and in my dream, someone wants my crown. تومي من بداية الموسم الخامس وهو على حافة الانهيار النفسي، لكنه عمليا ما زال طموح وميت قلب، وممكن يسرق يقتل ويفجر في سبيل انه يوصل لهدفه اللي هو هنا تقريبا الوصول لرئاسة وزراء بريطانيا. توماس صار عضو برلمان في بداية الموسم وانخرط في السياسة، وهذا الشيء اعطاني اضافة جيدة لشخصيته. خطاباته في البرلمان وحضوره كان رائع، وعلى الرغم من ذلك ما زال غجري، يتعاطى اشياء كثير ويدخن بشكل مخيف وحاول ينتحر أكثر من مرة. أداء كيليان ميرفي ما حد يقدر يناقش فيه. باختصار الولد هذا أحد أهم أسباب بقاء بيكي بلايندرز، ورغم أني استمتعت جدا بجنون عظمته في هذا الموسم، لكن بعض مشاهده أحسها صارت شوية مبالغ فيها. يعني مشهد الحقل الملغم كان استعراض سينمائي خرافي بس على المستوى المنطقي مو مرة. خطوته اللي أدت لتفجير سيارة بين يونغر أمام مكتبه في الحلقة اللي قبل الأخيرة حسيتها شوية أغبى من إنها تطلع من تومي، بالإضافة لبدءه لتشكيكه في نفسه وسؤاله عن تاريخ أمه في الانتحار اللي ممكن البعض يشوفه منطقي، لكن بالنسبة لي ما شفته يتسق مع بروده وهيبته في هذا الموسم وطموحه السياسي خصوصا. Anyway, let's get to Arthur. Sometimes killing is a kindness. شخصية آرثر رجعت لنفس المكان اللي كانت فيه في الموسم الأول والثاني، متوحش لعين، وهذا اللي يخسر زوجته. وبالنسبة لي أشوف آرثر كشخصية وجوده في المسلسل هو سبورت ودعم وتوضيح لشخصية تومي أكثر من كونه وجوده لنفسه. غباؤه، جنونه، أسئلته الدلخة كلها تخليك تشوف ذكاء واتزان وهيبة توماس شيلبي. البلوت حق زوجة آرثر ومحاولتها القتل ومحاولته هو لإنقاذها كان رهيب ويخليك تتعاطف معاه، بس برضو دخوله لهذا البلوت وخروجه منه كنت اتوقع يأثر في شخصيته بشكل اكبر. بالاضافة انه باي اوف ذا بيكي فوكين بلايندرز احيانا صرت احسها مغصوبة شوية، لازم اقول انا اسف. There will be a war and one of you will die. But which one I cannot tell. بولي غراي في هذا الموسم سيطرت على لقطات السلو موشن المهيبة مع سجايرها الغريبة وفساتينها الفارهة، لكنها ما زالت جيبسي تمشي حافية في الطين والمطر. بولي في هذا الموسم حصل لها حدثين رئيسيين: الأول إنها تحب أبراما جولد ويتزوجوا، والحدث الثاني إنها لازم تختار طرف في الصراع في نهاية الموسم اللي حصل ما بين تومي وولدها مايكل. وهذا يخلينا نبدأ نتساءل، رغم إنه إحنا عارفين من هي بولي غراي شفناها قبل كذا مع لوكا شانغريتا ومن قبله عارفين تماما انه هي بيكي بلايندر ميتة قلب، مستحيل انها تخون تومي. لكن الان مع الحالة اللي وصل لها تومي ووجود مايكل كطرف اخر اللي هو ولدها في الصراع ممكن نبدأ نشك ونتساءل. وبولي غراي من اكثر الاشياء اللي في الموسم الخامس اللي ما زلت احبها وما زلت اشوفها شخصية عميقة وشايلة الموسم. They said that Tommy Shelby was a spent force.
that he was spent in the head. ونيجي لمايكل صاحب أكبر تغير تقريبا في الشخصيات مقارنة بالموسم الرابع. الولد راح أمريكا وبدأ كرير رجل عصابات لعين، وتزوج أمريكية شقرة أيضا لعينة يظهر أنها بتؤثر كثير في قراراته. بعد خسارته لجزء كبير من ثروة الشركة في أمريكا يرجع لبرمنغهام عشان يتعامل بذل وإهانة مسلية من تومي وآرثر وباقي العائلة، وهذا اللي يخليه يعطي إذنه لزوجته زيادة، ويقرر أنه يروح لتوماس شيلبي في وجهه ويقول له أنه أساليبك الكلاسيكية ما عاد تنفع، وأنه الأمريكان بيتعاملوا مع دم جديد، والبارانويا اللي عندك طلعت حقيقية، وأنت مريض وأنا جاي أورثك. وهذا كله كلام فاضي غير مقنع البتة بالنسبة لي. ليش؟ أنا ماني ضد المبدأ جميل، بالعكس ممكن فعلا مايكل يفكر أنه يورث تومي، بس مش بالطريقة الفاضحة هذه اللي شفناها في آخر الموسم. مايكل يخطب في العائلة كلها وكلهم قاعدين ويقول هذا الكلام لتوماس شيلبي في وجهه، وأنا قاعد وات، لأنه واضح اللعنة أنه توماس ما حيرضى بخطتك السخيفة وممكن يضطر أنه يقتلك، فالمفروض أنه هو ما يصرح بشيء زي ده بالطريقة هذه. عشان كذا ذاك المشهد أنا ما وصلني. وخليني من مايكل أميل على جينا زوجته، شخصية مثيرة وقوية وتمثلت صح، وشفناها تقوم بأشياء مشككة خلال الموسم. تعرف أوزوالد موزلي قبل لا تشوفه، وتبادلت معاه نظرات مريبة أثناء حفل الباليه. شخصيتها ما تطورت كثير في هذا الموسم، لكن يظهر أنه حيكون لها تأثير أكبر في المواسم القادمة. Mr. Shelby, you've come to my attention. I will have need of men like you. نيجي لأوزوالد موزلي، شخصية حقيقية عاشت في بريطانيا في العشرينات وقادت حزب فاشي في البرلمان. تومي يسميه The Devil himself، حقير وخسيس لكنه صاحب بلاغة وحضور جاذب. نقدر نسميه الأنتاغونست الرئيسي في هذا الموسم. أداء سام كلافلين لا يعلى عليه، الولد رائع في بعض المبالغة، لكن بشكل عام الشخصية أعجبتني. So Tommy Shelby, it's what you want. It's what you shall have. يشتغل تحت إمرة موزلي البيلي بويز وقائدهم جيمي، وهنا ما تقدر غير انك تشيد بفريق انتاج بيكي بلايندرز واختيارهم لشخصيات العصابات المساندة في المسلسل. اليهود مع ألفي سولومونز، والجيبسيز مع أبراما جولد، والبيلي بويز مع جيمي، اللي على الرغم انه ما له تأثير في خط سير الحبكة الرئيسي، إلى انه حضوره ولكنته تحسسك بتهديد حقيقي على البيكي بلايندرز. No one is gonna hang you, Tommy. You're gonna hang yourself. شخصية أيدا شيلبي في هذا الموسم ما لها تأثير كبير. نلاحظ أن تومي يلجأ لها في أوقات الضعف، وإنها من القليلين اللي فاهمين ومتعاطفين مع حالته النفسية. بن يونغر صديقها أو حبيبها أو الله العالم إيش علاقتهم، كانت شخصية جيدة ومثلت بطريقة جيدة، وضحي بيها في نهاية الموسم في مشهد كان مهيب على جميع الأصعدة. فين شيلبي غرقان في بنات ليل ومخدرات ومحاولات لإثبات ذاته، اللي بالنسبة لي فشلت فشل ذريع في ملء الفراغ اللي تركه جون شيلبي من بعده. What did you say? You saw Michael before us. بشكل عام هذه كانت أهم شخصيات الموسم الخامس، واللي لها ارتباط مباشر بالحبكة الرئيسية. أما الآن فخلونا نحاول نقيم هذا الموسم. Mr. Shelby, my bullets aches to get inside your thinker head. أحد أهم العوامل اللي تساعدك في تقييم هذا الموسم هو معرفتك المسبقة بأنه بيكي بلايندرز تجدد لموسم سادس وسابع. بمعنى إذا أنت زي شعرت بخيبة أمل في نهاية الموسم الخامس، فشعورك هذا مفهوم جدا، لأنه هم ركزوا في النهاية على تشويقك ودفعك للانتظار للمواسم القادمة أكثر من تقفيل حبكة الموسم نفسه. انتهت محاولة اغتيال موزلي بموت السنايبر المختل وأبراما جولد اللي حزننا عليه شوية، بس قارن هذه بالخسائر اللي كانت تصير في نهاية كل موسم، كلها كانت خسائر جسيمة وتغير ملحوظ على كل الأطراف. لو حنحلل الحلقة الأخيرة من الموسم الخامس حنلاحظ أنهم اعتمدوا على ظهور أكثر جرأة لشخصية وينستون تشرشل، اللي ما تقارن أبدا بتشرشل جاري أولدمان، إلا أنها ما زالت جيدة وانكتب لها حوار جيد. اعتمدوا أيضا على عودة شخصية ألفي سولومونز من الموت يا صديقي، اللي كانت رخيصة جدا بالنسبة لي. أنا آسف لازم أقولها. ألفي لما كان يجي في المواسم الأولى الثانية والثالث والرابع كان يجي يا أخي في أوقات شدائد البيكي بلايندرز ويوقف معاهم وقفات عظيمة، وفي نفس الوقت غير مريح يشككك فيه. هنا ألفي كان باسيف كذا، ماله تفاعل مباشر مع الحبكة، ومهمته كانت إنه يجمع شوية يهود عشان يمشوا في مظاهرة ويقعد يسمع للراديو لنهاية الحلقة.
رغم ذلك وجود ألفي على الشاشة دائما ما يشعرني بالسعادة والأمان في أي سينما. So we can talk to each other about why. وفي نهاية الحلقة يحطونا في كليف هانجر جيد، محاولة اغتيال فاشلة، والخائن من داخل البيكي بلايندرز ما نعرف مين هو، بالإضافة إنه تومي قاعد يحاول ينتحر المرة الثالثة أو الرابعة، ولسه في موسمين جايين. من الأشياء اللي أعجبتني في الموسم كانت الحلقة الأولى بلاك تيوزداي، خصوصا حوار توماس مع ولده وانفصاله عن الواقع وديكتاتوريته المفجعة اللي أدت في النهاية لاغتياله للصحفي الشاذ. عجبني أيضا مشهد المرأة اللي جات تشتكي مقتل طيورها الثلاثة، وربطه الرائع بمشهد سقوط الأطفال في الانفجار اللي حصل أمام مكتب توماس. حفلة الباليه، خطاب موزلي، وقدوم ليندا بغض النظر عن منطقيتهم كأحداث إلى إنهم تصوروا بطرق ساحرة. السينماتوغرافي والساوند تراكات في هذا الموسم بشكل عام غطت على كثير خيبات أمل واجهتها. Heard you're a fighter. The best. Well, your fighting days are over. ختاما، لو ترجع لفيديو أكثر 10 أشياء نعشقها في بيكي بلايندرز اللي عملناه، حتعرف إنه الكتابة ما هي منها. باختصار، بيكي بلايندرز مسلسل تميز بشخصياته والسيتنج والثيم العام لمرحلة تخلي الحبكة الرئيسية ومنطقيتها ثانوية بالنسبة لنا. تقييم فيلمر للموسم الخامس من بيكي بلايندرز هو 7 من 10. قل لي في التعليقات، هل أقنعتك نهاية الموسم؟ ومين تتوقع اللي خان تومي في النهاية؟ هل هي بولي، جينا، مايكل، بيلي حق رهانات الكورة؟ لا تنسى اللايك إذا عجبك الفيديو والسبسكرايب اللي حيخلي تواصلنا أسهل، ودايما خليك فيلمر، بس هذه المرة by order of the Billy Boys. You know, it's a pity. I was looking forward to killing you. But you seem like a good boy. And you're going to subscribe to this channel. And be a filmer. Oh, your northern soul, so filthy and so corrupt. The noose wrapped so tight around the throat.